بكم اليوم معايا في شي وصفه بسيطه ومتميزه كما كنعودكم ديما. اليوم ان شاء الله غادي نصايبوا لا طارت ديال لانيفرسير كما وعدتكم في اللايف. ان شاء الله غادي نديروها مجموعين بلا كريم فريش شوكولا. غادي تجيكم بنفس اللمعان ديال المحلات ديال المخابز او لي بولونجري. اليوم ان شاء الله غادي نصايبوها بطريقه سهله وبسيطه، غادي نوريكم كيفاش. غادي نحتاجو فيها الجينواز كما راكم تشوفوا، الجينواز اللي درتو معكم في ديال المقله اللي درتو معكم المره اللي فاتت في الفيديو. غنخلي لكم الرابط اسفل هذا الفيديو ان شاء الله. غادي نحتاجو هنايا تقريبا عندي 140 غرام ديال الماسكاربون ديال تيراميسو، 140 غرام. عندي هنا 500 مليلتر او 500 غرام ديال كريمه الخفق لا كريم فريش، تكون مجمده يعني دخلتها الكونجيلاتور راكم تشوفوا بلي راه قاصحه شويه بارده. عندي هنايا تقريبا 160 غرام ديال لا كريم فريش، ولكن هذه شويه ثقيله على هذه، وحده كتكون خفيفه وحده كتكون ثقيله، يعني ضروري وحده ثقيله وحده خفيفه. هذه ثقيله وهذه خفيفه. 160 غرام او 160 مليلتر. عندنا تقريبا هنايا 160 ديال الشكلاط مخلط ما بين الاسود وما بين الحليب، الشكلاط بالحليب والشكلاط الاسود، يعني قطعتهم مربعات باش يجوني ساهلين باش نخدم فيهم. صافي نبداو على بركه الله. غادي نشد داك الكريمه الخفق ديال 160 مليلتر ثقيله، غادي نسخنها شويه فوق البوطه، راكم تشوفوا وضعها في الكاسرونه. غادي نسخنها نحس بها غير سخنت، غادي نحيدها. هانتوما كتشوفوا بحال هذا الشكل، غادي غير تسخن. غادي نضيفوها الشكلاط ديالنا ونبداو نحركو. انا في نفس الوقت انا غادي نجيب وهي كتسخن، انا غادي نجيب المول ديالي اللي غادي يدخل الكونجيلاتور المجمد. هاد الطرطه ما كتحتاجش الفران نهائيا. غادي نجيب المول ديالي اللي غادي يدخل للثلاجه واللي غادي ندير على حساب لاطارت يعني الشكل ديالو. غادي نجيب واحد الطبسيل كما راكم تشوفوا. انا جبت الطبسيل اللي غادي يدخل المجمد، غادي وضعت فيه الورق ديال الطبخ، ورق الطبخ او ورق الفرن. غادي نقاد البسكوي ديالي وغادي نوضعوه فيه على هذا الشكل. نحاول انني نقسمو نقطعو حيت بغيت لاباط اللي هي صغيره. بحال هكا. على هذا الشكل. حيت راكم عارفين الجينواز الحاجه اللي فراجيل بزاف بحال هكا. وغادي نحاول انني نزير المول على قد الجينواز اللي عندي. بحال هكا. صافي. وغادي نجيب واحد السيرو ونسقيها به ولا بالحليب. صافي. على ما يسخن لي الكريمه ديالي كما راكم تشوفوا، غادي نسقيها مزيان بالحليب، يعني مزيان مزيان مزيان، يعني خصها تكون فازقه مزيان
حيت الا كانت ناشفه تحسوا بحال الكيك من تكون لاموس فوقها بحال هكا. يعني خصها تكون مزيان فازقه. بحال هكا. صافي غادي نخليوها على الجانب، وغادي نجيبو الشكلاط اللي عندنا ولا كريم فريش ثقيله اللي قلت لكم عليها، سخناها فوق البوطه على نار هاديه. غادي نكبوها هنا على الشكلاط، وغادي نحاولوا اننا ندوبوها فيه. من بعد ما ذوبنا داك الشكلاط في ديك لا كريم فريش اللي كنا دفيناها فوق البوطه، دابا غادي نجيبو الماسكاربون ونحاولوا اننا نخلطوه مع الشكلاط وهاد لا كريم فريش ثقيله اللي استعملنا على هذا الشكل. بحال هكا نحاولوا اننا نميلونجيو بيناتهم، اي نخلطوا بيناتهم. من بعد ما خلطنا الماسكاربون مع لا كريم فريش ثقيله والشكلاط، غادي نجيبو زلافه نديرو فيها لا كلاص على هذا الشكل. زلافه فيها لا كلاص ضروري نوضعوا فيها الزلافه ديالنا ونكبوا فيها لا كريم فريش اللي هي بارده، ونبداو كنطربو على هذا الشكل. نطربوها اسرع ما يمكن، يعني من احسن الطراب الكهربائي. من بعد ما طربنا مزيان لاموس ديالنا الشوكولا، غادي نقلعوا الزلافه ديال الماء. غادي نوضع واحد السربيته وصافي، نحط فوقها هذه على هذا الشكل. صافي هانتوما كتشوفوا يعني عاقده. هذا هو اللون ديال لي طارت اللي كيكون داخل الشوكولا، لا كتسمى لا كريم فريش شوكولا. هذه هي يعني اولا شوكولا كريم فريش، هي هذه كتجي في لي طارت ديال الشوكولا رائعه بزاف. انا تقريبا هنايا ساليت هاد البارتي الثانيه. وما تنساوش الكيك الجينواز كما قلت لكم هو اللي سبق لنا درناه، يعني كيجي زوين بزاف مع هاد لاموس. دابا انا غادي ندير الطبقه اللي قبل ما ندير بها هذه، غادي ندير طبقه ديال الجوز نتاع الجوز باش تعطينا داك القرمشه. وفي المره الجايه الفيديو الجاي لا طارت الجاي ان شاء الله غادي ندير لكم بها ديك القرمشه اللي كتكون ديال الفويتين، حيت الفويتين الاغلبيه راه كيتقام غالي وقليل فين كيعرفوه الناس. غادي نديرو حنايا في بلاصه ما نديرو الفويتين غادي ندير لكم كيلوكس بطريقه واعره، يعني الكيلوكس او الكونفليكس بطريقه روعه كيخلي داك التقرمشه ديال الفويتين 100%. دابا غادي نضطر راني ندير غير طبقه ديال الفستق، واللي عنده حساسيه الفستق ما يديروش، ماشي ضروري. كنبغي نبسط لكم وصافي، راه ماشي ضروري اللي ما بغاش. صافي ها هو وجد، صافي تقريبا وي ها هو واجد. نرجع نفزقو شويه وصافي. صافي ودابا غادي نبدا كنخدم. غادي نكب لاموس ديالنا على هذا الشكل.
كما راكم تشوفوا انا يعني عمرتها بلاموس ديال هادو لي طارط البنات اللي كيكونوا لانيفرسير، يعني ما كيكونش فيهم البسكوي بزاف، كيكون غير لتحت، حيت لتحت هو لا باز ديال هاد ديال لي هاد النوع ديال لي طارط. يعني هادشي اللي بغيت نقول لكم بالنسبه على هذا الشكل. غادي نحاول انني نسرحها مزيان، يعني نخدمها مزيان بحال هكا. لا ما عندكمش ديروا غير بمعلقه، راه حيت لاموس كتساعد. صافي ها هي مقاد السطح تقريبا. ها هي سي بون. ها هي دابا وجدت عندنا لا طارت ديالنا بالبسكوي وبلا موس اللي كتكون لداخل لا موس شوكولا بلا كريم فريش. غادي ندخلها للثلاجه لمده ليله كامله، ليله كامله. الا ما كانش لا طارت جامده مزيان ما يمكنش انكم تقدروا ديروا عليها الكلاصاج اللي كتشوفوا فيه، يعني كتشوفوا كيبريي وتكتبوا فوقها جويز انيفرسير او العيد ميلاد سعيد. ما يمكنش، حيت ضروري خص تكون لا طارت شحال ما كانت مجمده وشحال ما قديتو تخدموها مزيان. كما كيديروا لي باتيسي، غادي نوريكم هذه هي الطريقه ديالهم. كيوجدوا بحال هذا الشكل في ليمول وكيدخلوا لي كونجيلاتور ليله كامله، عاد غداينين كيبداو يخدموهم على خاطرهم حيت كتكون شاده راسها مزيان ومجمده. كتجي رائعه الصراحه. بالنسبه للاموس راها روعه في المذاق، ونفس لاموس اللي كيديروها لي باتيسي، بصح غير انا سهلتها عليكم بطريقه سهله، يعني ما فيهاش بزاف ديال راكم تشوفوا ماشي ما فيهاش بزاف ديال المكونات، وفي نفس الوقت بساطين، يعني تقدروا تشريوهم مره راه يتقاموا عليكم الخص ما تشريو لا طارت. غادي نديرها دابا في الكونجيلاتور، ومن بعد ان شاء الله غدا ان شاء الله غادي نصايبوا الكلاصاج ونوريكم الطريقه. انا ما غاديش نوريكم يعني الماركه، ضروري يعني ما مسموحش ليا، بصح غادي نفهمكم بالنسبه لا كريم فريش، يعني في هاد لا طارت اللي استعملتها باش غير نوريكم من هي كريم اللي استعملت. انا استعملت هذه البنات، ماشي في كاع المحلات اللي في المغرب عندهم شكل اخر، يعني غير باش يفهموا بلي كريم اونتيير، يعني كامله كامله كامله، يعني ثقيله. هذه هي الكريم اللي استعملت بالنسبه اللي سخنتها فوق البوطه. هذه هي الكريم ودرت فيها 160 مليلتر. وبالنسبه للكريم لا كريم فريش اللي هي خفيفه، هي 30 ماتير غراس 30%، كتكون يعني ليكيد، يعني خفيفه بزاف، يعني جايه بحال الحليب. هذه هي الكريم اللي جمدتها في الثلاجه وكبيتها، يعني 500 غرام، درت فيها 500 غرام وكبيتها حتى الاخر كما شفتوا في الفيديو وطربت. هذه هي صافي. ومن بعد ان شاء الله دابا غادي نخليو لاطارت ديالنا تجمد. دابا غادي ندوزو نوجدو الديكوراسيون اللي غادي نديكوريو به لاطارت من بعد ما نديرو لها الكلاصاج. انا وجدت في البان ماري او حمام مريم، درت فيه الشكلاط الكحل ووجدت هنايا عندي المول، عقلتو المول اللي كنت وريت لكم في المشتريات ديالي، هضرت لكم عليه، تقدروا ديروا فيه لي مورسو. هادي ها هو. انا غادي نقلبو، علاش قلت لكم كيتحتاجوه بزاف، غادي نقلبو ونحاول انني نطراسي عليه الشكلاط اللي غادي نديكوريو به الجوانب ديال لاطارت. هانتوما كتشوفوا غادي ندخلو المجمد على هذا الشكل. هانتوما غادي تشوفوا غادي نبقى ندير خطوط متعاكسه على هذا الشكل. بحال هكا، حيت السيليكون كيساعد باش انه يعني يخلي لكم يعني الطوع باش انكم ديروا فيه الشوكولا ولا اي حاجه، وكيتحيد دغيا ما يعذبكمش. بحال هكا كدير تاخذوا الاتجاه اللي كيعجب اللي بغيتو بحال هكا. هانتوما كتشوفوا وغادي ندخلهم للمجمد حتى هو يتجمد مزيان، ونكون كملت لاطارت ديالنا الحلوه ديالنا. وديك الساعه نحاولوا اننا نحيدوهم ونزينوا بهم الحلوه ديالنا.
كما راكم تشوفوا غادي نواصل انا بنفس الشكل. ماشي شي حاجه صعيبه باش تعرفوا بلي ان في المحلات او المخابز ما كيديروش حاجه اللي هي ما نقدولهاش، يعني حاجه سهله ما كتحتاج حتى لحاجه، لا الدبلوم لا والو. هانتوما كتشوفوا يعني حنا درنا راح نديروا الديكوراسيون اللي غادي نحتاجوه. ها هو كيجي رائع صراحه في الجوانب ديال الحلوه بحال هذا الشكل. وعندي حتى قالب غادي ندخلو حتى هو المجمد. ها هو غادي نوجدو دابا ونخليه. غادي نجيب المولد السيليكون اللي درت معكم فيه تشيز كيك. غادي نحاول انني ندير بحال دميعات هكا في الجناب بحال هذا الشكل. نحاول انني ندير دميعات ونغطيه لداخل صافي، ونخليه يجمد بحال هذا الشكل صافي، ونخليه يجمد حتى هو. غادي نديكوري به. غادي نواصل بنفس الطريقه تنكمل وندخلوا المجمد، موراها ندوزو للكلاصاج ان شاء الله. بحال هكا. دابا ندوزو من بعد ما درنا الديكوراسيون بالشكلاط غادي ندوزو للكلاصاج اللي غادي نديروه اللي كما قلت لكم اللامع اللي كيجي فوق لاطارت وكيغطيها كامله وكيعطيكم داك اللمعان في لاطارت اللي غادي نحتاجو فيه. عندي هنايا 100 مليلتر اولا كاس ديال العنبه. شفتوا البنات خليت لكم في الكيسان باش هكا يبان لكم. الكاس ديال العنبه ما تعمروش حتى الفم بلا كريمه الخفق، بكريمه الخفق اولا الا عندكم كريم شونتي. المهم كريمه الخفق ما تعمروهاش حتى الفم، يعني غير شويه وغير عمروا حتى الفوق بصح خلي واحد الربع بحال هذا الشكل. هانتوما كتشوفوا عندي 100 مليلتر. عندي الماء هنايا الكاس ديال العنبه عامر كامل كما راكم تشوفوا، عامر كامل كاس العنبه عامر حتى الفم. عندكم هنايا سنيده نفس الشيء، يعني ما تعمروش حتى التالي هي ولا كريمه الخفقه ولا كريم فريش، عمروهم غير حد يبقى لكم واحد الربع وخليوها. عندي هنايا 3 معالق كبارين ديال الكاكاو المر، 3 معالق كبارين ديال الكاكاو المر يكونوا عامرين. عندي هنايا تقريبا 5 ديال لا 6 تقريبا 6 ديال اوراق ديال الجيلاتين، بصح هادو كيكونوا حلال البنات، يعني جيلاتين حلال. تقريبا غادي يعطيكم 5 غرام تقريبا 5 غرام. هذا هو اللي كنستعمل. ما غاديش نقول لكم يعني ما غاديش نوريكم الماركه، ولكن باش نشرح لكم هذا جيلاتين حلال، ها مكتوبه فيه اصلا حلال. غادي نوريها لكم. ها هي حلال. هذا هو اللي كنستعمل انا. عندي هنايا 6 ديال الورقات ديال الجيلاتين كيكونوا غير مستطيلات صغارين. عندي هنا الماء بارد باش نوضع فيه هاد الاوراق الجيلاتين. وبغيت نوريكم هنايا هادو كنت شريتهم في واحد القابصه على حسب الحلويات. هو كيكون دوغي ذهبي، كيتباع عند صحاب الحلوه. جبت فريرو روشر هذا باش نديكوري البنات. جبت فريرو روشر ديك البيضه رافايلو، جبتها هنايا ووضعت هاد المكون الذهبي وبديت يعني نغطيها بهذا المكون على هذا الشكل باش ندير واحد الكره صغيره ذهبيه، يعني ما يبانش بلي شوكولا. من نجي نزين لاطارت ديالي اولا الحلوه ديالي تبان بريو، يعني شي حاجه اللي مختلفه. ها نتوما كتشوفوا كيجيو زوينين الصراحه. غادي ندير انا 3 من هاد رافايلو. هذه طريقه للتزيين ديال الحلويات، هذه غير فكره، نتوما ديروا اللي بغيتو اللي عندكم متوفر تقدروا تستعملوه. ها نتوما كتشوفوا بحال هكا. غادي نواصل هكا بحال هكا.
على هذا الشكل. صافي، ها انا تحصلت على 3 الكرات ذهبيه. هذا كيتباع عند محلات ديال الحلويات، يعني ما غاديش تلقاو مشكله، غادي متوفر. دابا البنات غادي نوضع الجيلاتين ديالي في الماء البارد باش نبداو كنخدموا الكلاصاج ديالنا على هذا الشكل. بحال هكا غادي نخليه يذوب على خاطرو ونبداو في الكلاصاج. نبداو على بركه الله. نشعلوا البوطه، نوضعوا الماء السكر، نوضعوا الماء، نوضعوا لا كريم فريش، وحنا كنحركوا. بغيتو تدوبلوا المقادير تقدروا تدوبلوهم. وحنا كنخلطوا على هذا الشكل تيذوب السكر. من بعد ما داب لنا السكر، حبيبات السكر، غادي نضيفوا الكاكاو المر ونحركوا مزيان تيتخلط لنا العناصر كامله ويبدا يغلي الخليط على هذا الشكل. حاولت انني ما نقطع لكمش بزاف اللقطات باش هكا تشوفوا مزيان، هكا يبقاو يصدقوا لكم يعني يصدقوا لكم المقادير وتصدق لكم الطريقه بلا ما تلقاو مشكل. خلط مزيان. هانتوما كتشوفوا بدا كيغلى عندنا، صافي بدا يتقال. هانتوما تشوفوا بدا كيتقال، صافي غادي نطفيولو وغادي نحطوه باش نضيفوا له الجيلاتين. دابا من بعد ما غلينا الخليط كما راكم تشوفوا غادي نضيفوا له الجيلاتين ديالنا. نحاولوا اننا نعصروه مزيان من الماء ونضيفوه ونبقاو نخلطو مزيان على هذا الشكل. الجيلاتين كيخليه هذا الكلاصاج يلصق لنا على يتجمد لنا على لاطارط، يعني باش ما يبقاش تذوب لكم وما تبغيش كاع تقبض. ضروري الجيلاتين. هذا بالنسبه لي طارت ديال لانيفرسير كما وعدتكم، قلت لكم غادي نديروه يعني نديرها لكم باش تبقاو هكا تستغناو. وسهله ماشي حاجه بسيطه، نتوما كتشوفوا كتبان لكم بلي حاجه كبيره ولكن راه سهله. انا ميم با درتها في 10 دقائق البارح كما قلت لكم. درت لاطارط ودرناها في الثلاجه وخليناها ليله كامله. ودابا رحنا نديرو الكلاصاج، ما ياخذش منكم بزاف، صافي وتزين. ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه، والحمد لله كلشي متوفر عندنا. المحلات كاع غنيه بالحوايج. من بعد غادي نحاولوا اننا نصفيو هذا الخليط. نصفيو هذا الخليط ديالنا، نجيب واحد الصفايه من بعد ما درنا الجيلاتين بحال هذا الشكل. نجيب واحد الطبسيل نحط فيه حديد ونوضع الخليط ديالنا بحال هذا الشكل، بحال هكا. هانتوما كتشوفوا تصفى لينا. واخا هكاك ما غاديش نخليوه، غادي نديرو يعني نزيدو نطحنو في الميكسور، ولكن غير حاجه اللي ما عندهاش المولينيكس يعني ديال بحال هذا الشكل تقدر تفوتو في الصفايه اللي هي رقيقه. البنات مين تحطوا هاد لاباراي تحطوها لداخل ديال في هاد الكاس، ما تحركوهاش، خليوها ستابل يعني خليوها بلاصتها وطحنوا.
صافي ها هو وجد. صافي غادي نخليه. الا شفتوا ديك الفقاعات تقدروا تقلعوهم، يعني تحيدوهم بالمعلقه على هذا الشكل، يعني ما كيشكلوش مشكل. يعني الفقاعات نقدروا نحيدوهم. صافي دابا غادي نخليوه يبرد شويه وغادي نبقاو نحاديوه بيدينا. الا لقيناه بارد عاد غادي نديرو نكبوه على لاطارت ديالنا. صافي وموراها ندوزو نخرجو لاطارت باذن الله. انا كنحاول نحيدهم. السيليكون كتدخلوا صبعكم وكتهبطوا السيليكون باش تقدروا تطلعوا الشوكولا ديالكم على هذا الشكل. غادي نديرهم انا في المجمد يعني دغيا باش ما حيت الا عارفين الشكلاط مع الجو سخون دغيا كيضيع. بحال هكا. برد لنا الكلاصاج. انا كنقلع الفقاعات اللي كيكونوا من الفوق. انا جبت لاطارت ديالي اللي درناها البارح، حاولت انني نفوت السكين. الا بغاتش تحيد لكم فوتوا السكين ضروري، سينو غادي تهرس لكم. وغادي نحاول انني نرفع عليها المول ونحاول انني نرفعها. هانتوما كتشوفوا، غادي تشوفوا معايا. غادي نحيدها من البابي كويسون. غادي نجيب عندي هنايا زلافه طبسي ودرت زلافه مقلوبه ودرت الشبكه ديالي، وغادي نحاول انني نوضعها هنايا. صافي غادي نبدي دابا ندير الكلاصاج ديالي. نبداو على بركه الله. غادي نبقاو كنكبو بحال هذا الشكل، على هذا الشكل. ها حنا كبينا الكلاصاج كامل. كما راكم تشوفوا هانتوما كتشوفوا كيبان باللمعه اللي فيه، كيبان كاع الحوايج اللي عندي الفوق. هانتوما تشوفوا صراحه كتجي زوينه بزاف. دابا غادي ندوزو نزينوها ان شاء الله. غادي نحاول انني نحيدها باش نزينوها. ها هي صافي. ها هي كما راكم تشوفوا. هانتوما كتشوفوا التزيين ديال لاطارت ديالنا، كتزينوها بالشكل اللي بغيتو. انا عندي داك الذهبي استغليته. هانتوما كتشوفوا يعني درت به شكالات اللي كيعجبوكم، يعني الشكل اللي بغيتو. انا حاولت انني ندير بحال هكذا يعني منظر، وفي نفس الوقت عندي الشوكولا اللي كنت درتها معاكم غطستها هنايا. ها هي ها هي غير حدايا حيت الشوكولا كتذوب دغيا، يعني ما كتعطلش بزاف، ولا خليوها غير هكا سي بون. ها هي زوينه. هانتوما تشوفوا لاطارت ديالنا الصراحه يعني ما كتحتاجش بزاف، راها رائعه، كتجي زوينه بزاف. غادي نديرها في الثلاجه تبرد وعاد غادي نخرجها باش تشوفوا النتيجه. راكم تشوفوا هذه هي الحلوه ديالنا ولاطارت ديالنا بالشوكولا بلا موس شوكولا كريم فريش. كتجي رائعه بزاف الصراحه، زوينه بزاف. هانتوما كتشوفوا يعني المنظر الكلاصاج البريون. غادي يسحب لكم. جبتها من اغلى محل اولا اغلى مخبزه شريت منها هاد لاطارت هاد الحلوه. صراحه انا صايبتها في الدار كما راكم تشوفوا بطريقه سهله وبسيطه بمكونات عند جميع يعني عند كاع جميع الناس تقريبا. واللي ما كاينش راه كاين في المحلات ديال الحلويات. راها كتجي زوينه بزاف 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 بزاف، سهله وبسيطه وتهنيكم في عيد الميلاد ديال وليداتكم. يعني بلا ما تبقاو عاد مستريسين، ما دازكم النهار ديال عيد الميلاد ما وجدتوش، ما مشيتوش شريتو، لحقاش كضطروا انكم ديروا كوموند وكياخذ لكم الوقت.
افضل طريقه هي انكم ديروها في المنازل ديالكم بهاد المكونات اللي درت، وتبعوا الطريقه يعني كما هي غتخرج لكم نفس لاطارت انا متاكده. واللي عندكم شي تعليق فيها او شي حاجه بانت لكم بلي ما قدرتوش ما صدقات لكمش ولا خليو لي تعليقكم، انا هنايا باش نرد عليكم. واللي ما ابوناش ابوني باش يوصلوا الجديد ديالي، فعل الجرس يوصلوا ديما الجديد ديالي ان شاء الله باذن الله. ونتمنى انها تعجبكم وبصحه والراحه وشكرا، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. هانتوما كتشوفوا هاهي لاطارت ديالنا. ها هي واعره الصراحه، كتجي زوينه بزاف، كتجي روعه، الكلاصاج المنظر صراحه الطوب. ها هي مازال مجمده ولكن غادي غير تذوب، كتجي رائعه، كتجي زوينه بزاف. نتمنى انكم تجربوها، حلوه ما تحتاج لا فرن لا والو. نتمنى انكم لحقاش كتصدق الصراحه.